السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنشوفوا واحد اللقطة دارها l'équipe d'Algérie de football. اليوم غنشوفوا واحد الاستفزاز داروه خاوتنا خاوة خاوة. غتشوفوا باش تعرفوهم واش بصح خاوة خاوة ولا لا. انا غنوريكم دابا واحد الفيديو باقي غير يلاه نشروه، نوريكم واحد الفيديو يلاه نشروه وشوفوا معايا باش تعرفوا واش بصح خاوه خاوه ولا لا. شوفوا واحد الاستفزاز كبير، والاسم ديال هذا الفيديو قال لك اجواء التحاق الخضر التحضيرات لكأس افريقيا. تفرجوا معايا في الفيديو. شوفوا واحد اللقطة مهمة غتبان في الفيديو اللي هي هادي. دابا كما كتشوفوا هو l'équipe nationale ديال l'Algérie اشنو دايرين، قاسمين المغرب، باقي ما بغاوش يحشموا، باقي ما بغاوش يتردعوا، دايرين قاسمين المغرب، محيدين الرباط ومحيدين الشمال. دابا غنسول انا واحد السؤال، دابا واش هذا l'équipe ديال الكره اولا l'équipe ديال السياسة؟ دابا واش هذوك كيلعبوا الكره ولا كيلعبوا السياسة؟ باش تعرفوا انهم ما كيحشموش، يعني الجزائريين ما كيحشموش، ما عندهمش لاش يحشموا، عمرهم ما يحشموا. المشكل الوحيد ديال الجزائريين راه هو المغرب. المغرب داير ليهم عقده، ما مصروتش ليهم، يدوروا ويطلقوا في الاشاعات. راه داكشي علاش المغرب راه عارف اش كيدير، ملي فرض عليهم ديك التاشيره الالكترونية راه عارف اش كيدير، يعني راه ماشي داكشي عباتي ولا عشوائي، عارف اش كيدير مزيان. وانا كون جات عليا الفيزا ما يرفضوها حتى اللعابه ديالهم، ما يجيوش، ما عندهم ما يجي يديروا في هاد كاس افريقيا او كاس الامم الافريقية، ما عندهم ما يجيو يديروا. فرضوا عليهم التاشيره ورفضوها بزاف ديال البنادم. علاش؟ اللي عندهم اللي ما كيستوفاوش فيهم الشروط باش انهم يجيو، اللي عارفينهم انهم غادي يجيو غير يصوروا وينتقدوا يعني وينشروا ديك السلبية. يعني كنتو بحال هكا ما عندكم ما تجيو ديروا في المغرب، المغرب ما باغيكمش من الاخر، فهمتي علاش؟ حيت راكم ما كتحشموش. والدليل على ذلك هانتوما كتشوف، هاي الخريطة ديال المغرب مقسومة، ما كاينش لاش فهمتي، ما كتلقى ما تقول. روسهم هما يحكموا على روسهم. دابا واش هادي كره ولا سياسة؟ ها هو l'équipe d'Algérie de football، ها هي الصفحة الرسمية ديالهم. شوف الاستفزاز كي داير، عين بين، فهمتي، يعني نيشان استفزاز، حنا بغينا نستفزوكم. والمشكلة في هادشي ما كيصوروا والو وكينفخوا فيها خاوية، بقاو ينفخوا فيها تيعياو كينفخوا فيها خاوية، بحال شديتي شي حاجة ومتقوبو كتنفخ فيها وباغيها تعمر. راه ما يمكنش، فهمتي، راه ما يمكنش. راه كيقول لك ما بني على باطل فهو باطل، يعني نتوما الاصل ديالكم باطل، الاصل ديالكم باطل وغيبقى باطل، يعني عمرو غادي حتى نهار تكونوا نتوما يعني تبنيو شي حاجة على الصح راه بنادم يكون معاكم. راه المغرب راه خلاها، يعني الملك محمد السادس راه يعني كما قال في الخطاب ديالو راه كيماطي لكم الايد ديالو، والشعب المغربي كامل كيما، ولكن خاص يكون معامن، فهمتي، خاص يكون معامن. هذا هو اللي كاين. يعني ما الجزائريين صراحة الله دون المستوى المطلوب، يعني ما ماشي راقين، ما كاينش الرقي، فهمتي. ما عندهمش استراتيجي، ما عندهمش structure، سواء في السياسة ديالهم لا في هادشي اللي عنده علاقة بالكره، لا بتا شي حاجه. ما عندكم structure، عندكم كلشي مخلط، بحال شديتي شي حاجة وخلطتيهم في شي خلاط، كلشي مخلط، كلشي كي فهمتي. اول حاجة خاصكم structure، قادوا structure ديال الدوله. الا ما قديتوش قادوا structure، طلبوا المساعدة من شي دولة اخرى تعاونكم، تعطيكم كيفاش تعيشوا. ممكن المغرب يعاونكم كديروا تتعيشوا، يعطيكم استراتيجية كديروا تتمشيو وتكونوا مزيانين. دابا الاشكال ديالكم اولا ديال الجزائريين واللي هو ان هادشي اللي كديروا قد الالم ديالكم، يعني قد ما نتوما كتالموا قد ما كيكون داك ال réaction ديالكم كتكون يعني قويه، فهمتي؟ كتكون على قد الالم ديالكم، ال réaction كتكون على قد الالم ديالكم. donc اش غنقول لكم؟ ما كاين ما يتقال، فهمتي؟ ما كاين ما يتقال، فهمتي؟ تا توصلوا لذاك المستوى وديك الساعة راه نهضروا معاكم في هذاك المستوى، ملي ما كاينش راه ما كاينش، هذا هو اللي كاين.